على أذهاب الطيور السوداء أكتب بقلم شاعرة السحر والجمال، دكتورة سامية كيحل، سفيرة التحدي، محاربة الصحراء. بعتمة ظلامي هوج دخانه، رائحته حب. قال: يا أنثى الظلام الجنية، أقسم ما كنت ألعب وما لهوت بنبضك، فمثلي بك مغرم، قلبك بحر أنا به يغرق. أما تعلمي يا ملكة الذئاب البيضاء بأن سيفك بنصله يرهب، وأن حصون معابدي مهما تعالت سهمك يصيب فلا تردد. طبعي حنون، طبعي حنون عليك، فكيف أخون وأنت المتمردة بغرامك؟ سلبت عقلي وإدراكي، عشقي وأشواقي كوابل رصاص، ولهفتي نار تحرقني عليها أصلب. معك أحيا ومعك أموت، وبك أنتصر ومنك أغلب. حبيبي وحبيبي وحبيبي. أما بعد احترت والمطر بصحرائي يتراقص على أوتار قلبي، لحنا يجتاح كياني يجعل من حزني أفراحا. رياحك تحملني بجنون الشوق والتمرد والعصيان، لأعلن من على منصة دخانك بيان عشقي واشتياقي، وأكتبك ليصير الحبر حبرا، يا عيد عمري وزماني، يا إيحائي وحناني. لا أجد حروفا تكفيني ترتب سطور أوراقي، ومنجلك يحصد أشعاري. يا روحا تسكن روحي، تسقيني من زمزم بأقداحي. ولدت بوجودك أنتظر خلف ستائري، والفجر المتلهف لرؤياك. تنحنح الظلام، هلل العمر بأن وجه القمر هو أنت. يا قطعة من روحي نقشتها من بدء التكوين، يا أمنية الفؤاد أحتسي على شرفاتك قهوتي الداكنة. ألا تعلم أن كل القوافي لك لحنا يعزفه الفضاء؟ يأخذني إليك القدر، احتضنني ووهبني دون وعي لأتعلم لغة صمتك. على أهزاب الطيور السوداء يغرد حلمي مرتجفا، حتى يفيض الياسمين عشقا ليعانق طيفك المغلف بالأزورد. يا رجل الدخان، ألا تعلم أن التمرد والجنون هما التوبة؟ على أهزاب الطيور السوداء ألوك معوزاتي وطقوسي لأعبر مع الهواء إلى رئتيك، وأنت تناجي روحي تقرأها ككتاب مقدس مكتوب فيه تمرد، خيال، جنون، همس وسكون توشحت بخيوط الليل. بين السفر والترحال نلاحق حلمنا الهارب، لتصطفيك أرواحنا وتعيديني طفلة تطفو بأمواج عشقك كل الزوارق، لنلتقي تحت قناطر قوس قزح ونرسم عشقنا بريشة القلم فوق الغيم.